السلام عليكم البنات، واش راكم؟ j'espère كاع تكونوا بخير على خير. نتوما تشوفوا في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يا ربي غادي نوريكم هذا المحل هذا نتاع جلابه وتاع les caftans، تاع بدعيات عفوا، تاع قيمة شابين بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا المحل جاي بالضبط بمدينة مغنيه، طريق تاع l'abattoir عند سي خونا صاحب المحل ابن عامر. يعني هاد البنات، كاين بزاف بنات من الغرب يقول لك باللي نبغوا نروحوا المغنية نشريو هاد الصوالح تاع جلابه، صوالح تاع العراسات، mais ما نعرفوش، نخافوا يكلخونا كيما نقولوا entre parenthèses، نخافوا. انا زينة جبت لكم هذا المحل، مولع ما شاء الله، اثمنه ما شاء الله، والسلعه الله يبارك عليه. يعني باش تدو اللي بعاد يدو une idée، واللي قراب مرحبا بكم في المحل. تقولوا له جينا من عند صاحبه القناة زينة العباسية وراح يتهلا فيكم. alors البنات، هنا وريتكم la collection اللي راهي عنده، تاع الجلابات، نتاع les caftans، تاع بديات تاع قيمه، وانتوما bien sûr تختاروا. وكاين حتى الخياطة اللي بغات تخيط ولا bien sûr ينعت لكم الخياطات نتاوعو اللي يخدم معاهم هو. يعني عنده جلابات شابين بزاف كما راكم تشوفوا للعرايسات وكل شيء، même الخرجه هكا حاجة تاع قيمة ولا تلبسوهم، يعني ما شاء الله. والثمن في متناول الجميع، يعني ما راحش يغلي ولا كيما نقولوا بالنسبة للولايات واحد اخرين. يعني كيما تعرفوا toujours مغنيه تلقوا فيها les prix ملاح بزاف، raisonnables على les prix اللي يجيبوهم لنا حنا كي نقولوا خارج مدينة مغنيه او لا تلمسان. alors voilà، هادو هما البنات، هادو هما الجلابات اللي راهم عنده، القفاط اللي راهم عنده، حاجات شابين بزاف. واللي بغات الرقم الهاتف نتاعه راح نخليه لكم في صندوق الوصف او لا في العنوان ان شاء الله راح نخليه لكم وتتواصلوا معاه. واللي بغات تروح ليه ça fait un plaisir. البنات، يلا نخليكم مع هاد la vidéo، نتمنى ان شاء الله فرجه ممتعة وتزوروا المحل وتقولوا له جينا من عند زينة العباسية.